بالسلامه البنات، اش اخباركم؟ كي دايرين؟ اش راكم تعاودوا؟ اموركم غادا مزيان ان شاء الله، يا رب تكونوا دائما بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد. خرجنا اليوم مع الصباح وخرجناكم معنا لواحد المنيضر زوين. انا بعدا ملي كنجي للبحر النفسيه ديالي كترتاح، وبغيت ما تفوتنيش هذه الفرصه نجيبكم معايا. يلا معايا، يلا معايا للبحر. شوف المنظر كيفاش، ما شاء الله. الصوت يا البنات ديال البحر. هارب ما هاربش والله يجا هارب. لا ما هارب والو. لا صفر خرب. انا ملي كنجي للبحر سبحان الله، عندي البحر، عندي طبيعه زوينه وكنبغيها، ولكن عندي البحر كثر، نبغي نجي للبحر بزاف سبحان الله. هادشي كون ما كانش هارب كان غيجي البحر حتى لهنا. معليش نقربوا شويه لقدام، ولا كيبان البنات من هنا. بغينا نحطوا مالفه البنات، البحر كيكون حتى لهنا كيكون طالع. واليوم هاد الصباح هذا كيف كتشوفوه هربان، ولكن الصوت ديالو كاين مجهد، كاين الصوت كتشوفوا. كاين غير الناس هادو اللي عندهم هاد الهوايه ديال غادي نهبط القمامه لانها خنقاتني. يا ربي ترفع علينا هاد الوباء هذا ونحيدوا هاد القمامات هادو، لانه ولينا ولات كطراسه لينا من هنا. شوف لاطراس، شوفوا البنات لاطراس ديالها. يا ربي ترفع علينا هاد الوباء هذا يا ربي، ونحيدوهم ما نبقاوش كاع نديروهم بالمره. كاينين هنا كيف كتشوفوا البنات، كاينين غير هادو اللي عندهم الهوايه ديال اللي كيصيدوا الحوت، هما اللي راهم كاينين دابا كما كيف كتشوفوا. تما مزهر شوفي مزهر بزاف. نقدروا نتمشاو امينه، ولكن تبقاي دائما مزهر بزاف. نعم ميموزه هارب بزاف كان لهيه كاع ما كاين. سبحان الله سبحان الله داير بزاف ديك الصخره، ولكن دابا ما كاينش. انا غادا نهبط ضروري، حيت عزيز عليا البحر، ضروري تنقيس الماء. لا ما قستوش غيجيوني الحوايج. والبنات شكون بحالي كيبغي البحر؟ انا راه كنموت على البحر، شي حاجه سميتها البحر. ايوا غادا نحط عائلتي البنات هنا باش نتمشى بالحبه، عاد كيهزوا ليا ويخليوني في جهدي انا البرد. يلا تعالوا معنا دوز غير شويه عندكم. كاين هاد الصخر هذا نقزي نقز مو انا باقي بيا ما ينقز. انا شارفه وكتقول لي نقزي. انا ما بقى فيا ما ينقز انا. لا الصنايديتي غادي ديوها ليا. وين شكون غيدير؟ غيخليو يرجعها فيا انا ما كاين اللي دير. كاينين غير هادو اللي كيصيدوا. كاين شوفوا هنايا كاين الخز، هادي كيعجبني هنا، ضروري نقيس الماء. عندك تفزكي؟ عندك تفزكي؟ ما نقدرش ندخلو، نمشي نسفر ديالي. بغينا نزيدو شويه لقدام. زيد انا لابسه سبرديله. غير شويه ماشي سبتي اكثر ما طيحناش. دابا انا بقيتها الفوق اليوم. غير عندك وهذا راه كيزمر. احنا لابسين سبرديله ما نقدروش نزلقو، انت اللي غتحضري راسك. سيري البنات رمضان ديال العام الاول، ماشي هذا العام اللي كان فيه هذا المرض هذا، كنجيبوا الفطير ديالنا، كنوجدوا الفطور عادي بحال اللي غادي نفطروا في الدار. الكوكوطه د الحريره، داكشي اللي قسم الله، بيض حوت اللي كاين، فريزيان، كرواس، داكشي اللي قسم الله، تميرات، الحلوى، تنجمعوا داكشي كامل وكنجيو لهنا للبحر. عرفتوا كي كيكون في الوقت ديال الفطور واعر تفطر هنايا في البحر، واحد المنظر زوين بزاف. وعاد كتفتح لك الشهيه. كتفتح الشهيه، كتفطروا مزيان، كنفطروا كنبقاو حتى يقربوا التراويح، كنعاد كنطلعوا بحالنا
وكندوزو نهير زوين. واليوم في هذا الصباح كنا نجيو نخرجوا وانتم نخرجوكم معنا، ما نخزنوا عليكم حتى حاجه. المهم فين ما مشينا ها انتم معنا، لا تقولوا خزنت عليكم. غير نتومايا ما تنساونيش البنات منين تدخلوا اللايك هي الاولى باش ما تنساوهاش، وخليو ليا واحد كومونتير يكون زوين بحالكم، ووركوا على لايك سبسكرايب. اهضري بشويه بالجهد راه ما كيسمعوا والو. لايك وسبسكرايب. ما تنساونيش البنات، انا راه ما كنساكمش، نتوما كتشوفوا فين ما كنخرج كنخرجكم معايا. الحويجه اللي عجباتني كنبغي نتشاركها معاكم. فغاد انتي راه ما حيت لابسي السبادريات ما فيهم ما يحيدوهم ويدخلوا معانا. المهم هانتوما البنات شوفوا المنظر كي داير، شوفوا هذا المنظر هذا. الحقيقه يستحق الواحد يجي ويشوفوه، يغير الجو ديال الدار يوميا الدار يوميا. الواحد يغير بحال هكا، مره البحر مره الطبيعه مره كل مره الواحد يخرج حتى النفسيه ديالك سترتاح. كندخل لها فين البلاصه اللي كتعوموا فيها؟ حيت ولادي هذه هي البلاصه المفضله عندهم. اغلب الوقات اللي كيجيو لهنايا منين هما صغار كيجيو كيعوموا هنايا في هذه البلاصه هذه. زوين فيها العوم، ما فيها لا فندق لا والو. غادي انا كنتطور. غادي البحر راه ماشي ساهله بنتي، العوامه وراهم داهم. الله يحفظ الجميع. معليش بغينا يوصل عندنا باش يشوفوا الناس المشاهدين. ها انتم راه ما كنكبروا فيكم حتى حاجه، انتم الخير يا سيدي. شوفي هاد التويرات هادي تبارك الله فين حاطين، شوف ما شاء الله. والله كتحسي واحد الاحساس سبحان الله. ما يكرهش الواحد يمشي. انا والله ما كرهت نغطس دابا واخا البرد واخا كل شيء. شوفوا الجو البنات كيفاش داير، الجو مغيم مغيم. كاينين غير هذوك راه كيبانوا لكم، كيبانوا ليهم دوك الولاد اللي عندهم هاد الهوايه ديال حتى هاد الهوايه زوينه اللي كيصيدوا الحوت. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. ايوا خلي البنات يشوفوا هذا المنظر، الواحد راه ما كيشبعش منه الصراحه. هذا المنظر الواحد ما كيشبعش منه. نجي نقرب شويه هنا. انت كتقولي عداء ولا كانت غير زومي وخليك اختي اجي نقول ها هو جاي عندي، ها هو جاي نقول لك. واو دايزه هنايا. انا غادا نغسل يدياتي وندوزو على وجهي. اش ديري ما هنا كاين شنو نحس هذا راه باينين ما كاينش بغيت. خلاتني بنتي نخسر الهضره، قالت لي غسلي غير هنا، قلت لها لا كرم الله وجهكم. قلت لها لا انا ما غيكونش نقي بغينا مياه نقيه. تقول لي نغسل هنا يلا نهيها هنا. انا غادي نشدها من هنا، غير صبري شويه. ندير حيله من هنا. صبري ان الله مع الصابرين. يمكن يموت والله ما فيها المشوف. فيها الخير راه هي ما كاينش عندها الخرج هرموني. ومن هنا خصنا نهبطوا حتى لتحت باش نضربوا ديال الحجر. بنيت من ليه راه ما كاينش منين تخرجي من ليه. الا وصلنا حتى للراس ما كاينش منين تخرجي. هذا علاش خصنا نبقاو بنا الترابيه. خلاص كاين الخرج الثالث راها. غادي نطلعوا من هنا، ولكن من هنا ما غاديش نبقاو حتى فايتين السمرين. يلا تعال نبقاو ماشيين من هنا. والصندالتي مخليه لهيه. انا نمشي نجيبها لك انا. هاكي قيداويه مع البنت. لا ما يمكنش ليا ندوي وانا غادا في ما جبت لك جيت حتى لهنايا. كندرق الكاميرا. ايوا البنات هانتوما كتشوفوا معايا المنظر. شحال بنتي غادا تجيب لي الصنداله حيت حطيتها الفوق لهيه. عاد غادي نزيدو معاكم لهاد الجوي هادي. قالت لي يلاه لهيه عاد دابا ماما لا بغيتي تغسلي. بغيت نغسل وجهي ورجلي. قلت لها جينا. هاد المنيضر هذا زوين بزاف. قلت لها نغسل بعدا عا وجهي ورجليا هاو نمشيو عاد ما كاين حتى مشكل. انا عز عليا البحر بزاف وهاد الايام
راكم عارفين ملي كان هذا المرض وهذه ما كاين لا خروج لا دخول لا بحر، كانوا حابسين عاد طلقوا البحر، راه حتى هو كانوا حابسين، ما كاينش اللي كان كيقدر يدخل هنايا ولا. والحمد لله والشكر لله يا ربي ترفع علينا هذا الوباء هذا، وندوزو هذا الشهر ديال رمضان، شهر الغفران، شهر الرحمه، شهر العباده، ندوزو ان شاء الله الصحه والسلامه وشهر الخير والبركه، وشهر صله الرحم والعباده، ونكثروا الاستغفار وقيام الليل والتراويح، والله يغفر لينا وليكم ويسمح لينا وليكم يا ربي يا ربي يا ربي. اللي بغى شي حاجه الخير، شوفوا الجو شو السما كي دايره مغيمه سبحان الله، اللي بغى شي حاجه ديال الخير الله يسهل عليه والله يفرحه في الدنيا وفي الاخره يا ربي. والوليدات الله ينجحهم اللي كيقراو، واللي مريض يا ربي تشافيه يا ربي، اللي مريض يا ربي تشافيه يا ربي، اللي مريض يا ربي تشافيه يا ربي. ترفع علينا هذا الوباء هذا يا ربي يا ربي، ترفع علينا هذا الوباء يا ربي يا ربي يا السميع يا العليم، يا اللي ما خفات عليه حتى حاجه. حنا كنطلبوك وراه كل شيء عندك قريب، حتى حاجه ما هي بعيده. والحمد لله على كل حال، الحمد لله والشكر لله. ها انت يا هو جاي البحر عندنا ها هو يلا نمشيو. خليك يا خويا نطلعوا، ولا حيت غتجينا صعيبه من هنا، نطلعوا عاد نمشيو مع هذا، ياك نطلعوا احسن. اللي بالك. لا نطلعوا احسن، ولا خليني نغسل غير هنايا ونمشيو حتى المره اخرى. يلا حاجه نغسل غير هنايا، غنغسل عاد ماشي مشكل. منين غتغسلي؟ هاد البلايصه هادي راه كيطلع لنا راه الخس راه ما تخافيش، زيديها شويه بشويه، غير ملي تحطي رجليك حطي غير شويه. انا راه ما تشقلبت ما تصورينيش انا ضربت بشي تقليبه انا ما غنزلكش، غادي نلبس السبرديله بشويه بشويه على تصوري كيف تشقلبت. اش تشوفي من جاي الموجة. جاي الموجة. شوفي واحد اللعيبة ما عرفتش شناهي واش غير ايش هنا هاكا بنتي هاكا. هذا اللون هادي شوف برك كنتي وطالع هادي ما عرفتش والله ما عندي. تقلبوا على شي حاجه، كنقلبوا على شي عود. علاش؟ واحد اللعيبه بحال الوطاله. كتلصق؟ يلا بنياتي تبارك الله عليكم، ما سخيناش بهذا الجو هذا. خليكم دابا تبارك الله عليكم، صباحكم مبروك ونهاركم مبروك، والله يعطيكم الخير كاملين وما تنساونيش. السلام عليكم.